السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتكم Les Saveurs de l'âme. جيت بغيت نشارك معكم واحد la recette ديال المخنفر سهلة، كيجي خفيف لذيذ، مقادير ماشي كثيرة وموجودة في كل بيت كيف ما تنعودكم دائما في الوصفات اللي تنحضر معكم. نبداو على بركة الله بالمقادير. عندي هنا 750 مليلتر ديال الماء دافي، 250 غرام ديال الفينو، و250 غرام ديال الدقيق الابيض. عندي هنا خمارة، جوج معالق كبار ديال الحليب بودره، معلقه كبيرة ديال الخميره فورية، معلقه ديال الخل، معلقه ديال سكر سنيده، ومعلقة صغيرة ديال الملحة. نبداو على بركة الله. حنا غادي ناخذ الطراب اولا الكاس ديال الغوبو، غادي نضيف ندير فيه 750 مليلتر ديال الماء دافي. غادي نضيف ليه المكونات. عندي خمارة او الخميره الفورية معلقه كبيرة. bien sûr المقادير غادي تلقاوهم في صندوق الوصف كيف ما تنعودكم دائما. عندي هنا معلقه ديال السكر سنيده، عندي جوج معالق كبار ديال الحليب بودره، و معلقه صغيرة ديال الملحة. وهنا غادي نضيف الدقيق الابيض اللي هو 250 غرام bien sûr مغربل، و 250 غرام ديال الفينو حتى هو مغربل. هنا غادي نطرب المواد كاملها حتى يتجانسوا ليا، نطربهم مزيان. d'accord. من بعد ما غادي نطربهم غادي هنا غادي نضيف ليهم الخماره اللي بقات ليا كيف ما غادي تشوفوا معايا، ومعلقة كبيرة ديال الخل. الخل هو اللي كيخليه خفيف كيف ما شفتوا معايا. خمارة حتى هي ضفتها. وهنا غادي نعاود نزيد نخلط حتى يتجانسوا ليا كاملهم. و bien sûr غادي نجيب واحد le bol وغادي نفرغهم فيه، وغادي نخليه يخمر لمدة ساعة كيف ما غادي تشوفوا معايا. انا غادي نفرغو في هذا الاناء. ما بغيت نقطع لكم حتى شي مقطع باش ننجح معكم. راه bien sûr انا راه ما نشارك معكم اي وصفه حتى كنجربها. شفتوا الخليط كيف داير خاتر. alors غادي نغطيه بال film alimentaire، وغادي نغطي عليه بواحد الزيف، وغادي نخليه يخمر لمدة ساعة. vraiment راه كيجي مفشفش ورائع. كنتمنىكم تجربوه لان vraiment ساهل وخفيف غزال. انا هنا غادي ندير عليه الغطاء وغادي نخليه يخمر. alors كيف ما كتشوفوا معايا، شوفوا الفقاعات اللي دار. انا بدلت الاناء لان فاض ليا. alors شوفوا كتشوفوا الفقاعات كيفاش كيكون رائع وخفيف ولذيذ. alors هنا bien sûr المقله غادي نسخنها مزيان وغادي ندهنها بالزيت، لان المخنفر راه كما كتعرفوا كيطيب على جوج ديال الجوايه. bien sûr دائما خصنا نبداو نضيفوا ليه الزيت. هنا غادي نعمر واحد المغرفه وغادي نخليه يطيب كيف ما كتشوفوا معايا كيطيب على جوج ديال الجوايه. غنفرغ المغرفه فيه قياس ديال المغرفه كيف ما كتشوفوا ونخليه يطيب. bien sûr ملي يطيب ليا على هاد الجهة غادي قبل ما نقلبو غادي نضيف ليه الزيت. هانتوما تبعوا معايا الطريقة، ما بغيتش نقطع لكم حتى شي مقطع. كيف ما كتشوفوا معايا انا كنرش عليه الزيت بين ما يتحمر ليا وما يبقاوش دوك الفقاعات الفوق، ما يبقاش عندي الخليط بيض. كنعرف بان من التحت راه طاب، بلا ما نبقاو نقلبوا فيه كل شوية. d'accord. هنا غادي نضيف الخليط الثاني وغادي نحط المقله ونخليها حتى هي تطيب. كيف ما غادي تشوفوا معايا كيتقب بحال البغرير، كيجي رائع ومفشفش. alors كيف ما كتشوفوا معايا ها هما الفقاعات بداو كيخرجوا. و bien sûr غادي نعاود نضيف الزيت ونقلب. كنتمنىكم تجربوا لان vraiment رائع. كنطل نشوف من التحت واش تحمر ولا باقي، وغادي نستمر بنفس الطريقة حتى نكمل الخليط اللي عندي. Alors كيف ما كتشوفوا معايا، ها هي طابت من التحت. انا هنا غادي نرش الزيت ونقلبها، d'accord؟ ما بغيتش نقطع لكم حتى شي مقطع، وكنتمنىكم تجربوه لان vraiment رائع وخفيف ولذيذ. Alors هنا غادي نضيف الزيت من الفوق وغادي نقلب. Alors هنا ملي طابت ليا كيف ما قلت لكم غادي نضيف الزيت، نتوما غادي تشوفوا معايا كنرشو بالزيت ونقلب، كيجي يا سلام. ما شهيتكم في هاد الريحة ديال المخنفر. Alors كيف ما قلت لكم غادي كنستمر في المخنفر حتى نكمل الخليط اللي عندي، ونتلاقى معكم باش نشوفوا الشكل النهائي. Alors هذا هو الشكل النهائي ديال المخنفر اللي حضرت معكم اليوم. كنتمنى انكم تجربوه لان vraiment كيجي رائع، لذيذ، خفيف وما كيضرش في المعدة. هنا انا رافقت معاه الزبدة والزعتر، كندوب الزبدة وكنضيف لها الزعتر، bien sûr الزعتر كنغسلو وكنصفيه وكنضيفو ليها، كنخليها كتذوب معاه حتى كيتجانس معاها الزعتر وكنصفيه. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا المخنفر كيفشفش، انا غادي ناكلو قدامكم باش تشوفوا كيفاش كيجي رائع بنين. كنتمنىكم تجربوه ويا سلام، رائع. جربوه، انا اكيدة غادي ينجح معكم كيف ما تنعودكم دائما. الى اللقاء.